Donc اليوم غادي نحاولوا نفهموا ونطبقوا المعنى ديال les variables. Donc اول حاجه، شنو هما les variables؟ Les variables هما المعلومات اللي غادي يخدم بهم الكود ديالنا. مثلا الا بغينا نصايبوا واحد الكود اللي كيدير بحال شي calculatrice، غنعطيوه جوج ديال الارقام وغيدير لهم زائد ولا ناقص ولا ضرب ولا قسمه. اول حاجة غيخصنا نديرو هي نعطيو الكود ديالنا جوج ديال الارقام، والكود ديالنا خصو يستوكيهم، يعطيهم واحد السمية ويخبيهم عنده، عاد يقدر يخدم بهم. Donc اجيو نرسموها باش تبان لينا مزيان. Donc تخيلوا la mémoire ديال ال PC ديالنا، غنتخيلوها بحال شي ماريو بحال هكا، ماريو كبير وفيه بواطات. Donc فيه هكا des tiroirs ولا des boîtes، بواطات صغيورين، وكل boîte من هادو فيها نديرو فيها المعلومات. والكود ديالنا ملي غادي يخدم، ملي غيبغي يخدم، غادي réserver واحد العدد ديال البواطات، كيقول لهم هاد البواطات هادو راهم دياولي، وكيخبي فيهم المعلومات باش يستعملهم من بعد. Donc في المثال ديالنا ديال ال calculatrice، البواطه الاولى غندير فيها الرقم الاول، البواطه الثانية غندير فيها الرقم الثاني، ومن بعد غادي نخدمو بهم، نديرو لهم زائد ولا ناقص et cetera. دابا عاوتاني كاينه واحد اللعيبة اخرى، هي انه هاد البواطات ماشي كلهم بحال بحال. Donc الماريو نقدروا نلقاو فيه بواطه فيها صباط، بواطه فيها الحلوة ديال العيد مخبياها، زعما تقدر تكون فيه اي حاجة. داكشي علاش ملي الكود ديالنا كيبغي réserver شي بواطه خصو يقول لنا شنو يدير فيها، يعني خصو يقول لنا le type ولا النوع ديال ديك المعلومة اللي باغي يخبي، واش رقم، واش جمله، واش طابلو فيه بزاف ديال الارقام. Donc voilà، دابا اجي نطبقوا هادشي هذا في الكود باش يبان لينا اكثر. Donc دابا بغينا نطبقوا هادشي هذا في الكود باش يبان لينا اكثر. هنايا خديت واحد ال projet، نقدروا نكريو projet جديد ولا نكملو في شي واحد عندنا déjà. غنجي هنايا ل source وغنكريي واحد la nouvelle classe، نقدروا نديروها في شي classe déjà عندنا. المهم هاد la classe هادي غنسميها calculatrice. في و كما شفنا المرة اللي فاتت، خصنا هذيك la fonction main باش هي اللي كنقدروا نخدموا وسط منها حتى من بعد، وغادي نشرحوا شنو هي main. المهم هاد la fonction هادي ديال main، وهنا غادي نكتبوا الكود ديالنا. Donc شنو قلنا حنا؟ بغينا جوج ديال الارقام، غنديروا مثلا 100، 200 هذا، ومن بعد غادي نديروا لهم زائد ناقص et cetera. Donc اول حاجة قلنا غادي نديرو هي خصنا نعرفوا شنو هو النوع ديال هاد البواطات اللي غنغيزيرفيو. النوع ديالهم هو انهم غيكونوا ارقام. Donc ارقام في ال Java هو int، هكا هذا النوع ال basique ديال الارقام هو int، هكا جاية من l'anglais من integer، و integer هي entier، زعما رقم كامل. ما علينا، دابا int غنسم، ودابا نعطيه واحد السمية، حيت ديك البواطه اللي هي réservée خصو يدير فيها واحد التيكيته باش يعرف شنو فيها. Donc هنايا غنسميوها الرقم الاول، الرقم واحد، ومن بعد نغيزيرفيو الرقم الثاني حتى هو بنفس الطريقة. الرقم الثاني نديروها ايضا في نفس السطر باش نسامبليفيو، int هكا virgule الرقم الاول والرقم الثاني، وهو غادي يفهم بلي هادو بجوج راهم من نوع int اللي هو الرقم. OK، دابا شنو غنديرو؟ حنا غنديرو داكشي ساهل، غادي غير نافيشيو زائد ناقص داكشي. Donc غنديرو هنايا System point out point println، وغادي نبداو نافيشيو. دابا الا جيت درت ليه رقم واحد زائد رقم جوج، ما غادي غير يخربق، حيت هنايا مازال ما عندهم حتى شي valeur. دابا هنا غير ريزيرفينا، غير قلنا راه هاد les cases هادو راهم ديالي. Donc دابا خصني نعطيهم واحد la valeur عاد نقدر ندير لهم زائد ناقص. Donc غنشد الرقم الاول وغندير فيه واحد la valeur. باش دير فيه واحد la valeur كدير هنا égal. Donc غندير فيه مثلا غندير فيه 40، d'accord. وغنشد الرقم الثاني وغندير فيه 10 مثلا. دابا الا جيت لهنا وقلت ليه مثلا نكتبو، ما غاديش نديرو les doubles quotes حيت غنكتبو ارقام. الا بغينا نكتبو جمل خصنا نديرو les doubles quotes، الا بغينا نكتبو ارقام ما كنحتاجوش نديرو les doubles quotes. Donc هنايا بغينا يكتب لينا الرقم الاول زائد الرقم الثاني، donc tout simplement كنكتبو ليه هكا رقم واحد زائد رقم جوج، وهو غادي يفهم راسو غادي يكتبها لنا. Donc بحال المرة اللي فاتت غادي غنكونسترويزيو وغادي نتورنيو. Donc construire هادي build project. Donc من بعد ما كونسترويزينا le projet ديالنا بهاد build هادي، من بعد غادي نيكزيكوتيو هي اما بهادي اما بهادي. Donc كندير ليه exécuter هنايا run، وغادي يكتب ليا هنا normalement يكتب ليا 50 اللي هي الرقم الاول زائد الرقم الثاني. Voilà كتبنا هنايا 50 وقلنا انا ساليت.